اهلا بكم يا شباب، فيديو جديد. النهارده ان شاء الله هنتكلم عن شويه نصايح كنت بتمنى ان حد ينصحهم لي في اول حياتي. هنتكلم عن اول حاجه. طبعا كلنا بنخش نقرا عن الهرمونات ازاي ناخد سايكل والكلام ده كله. بصوا يا شباب، اول شيء يعني فكك خالص من موضوع اللي انت بتقراه على النت. انا من نوع الناس برضه دخلت قرأت وشفت السايكل اللي موجود على النت مش واقعي خالص. انا عن نفسي ولا عمري خدت الدوزات ديت ولا اعرف حد خدها، فانصحكم يعني ان انتوا ما تمشوش ولا كلام النت في كل حاجه. لو عاوز تبدا وتخش بطولات يعني خليك مع مدرب فاهم وهو يقدر يوصلك للطريق الصح. وحاجه تانية مهمه، طبعا الدوزات اللي مكتوبه على المواقع يعني دوزات يعني عاليه اوفر، هتضر بصحتك كتير، يعني هتدمر لك صحتك. وطبعا لو انت ما بتاخدش حمايه للكبد وللكليه والكلام ده كله، الموضوع يعني هيخلي عمرك قصير كتير في اللعبه. ف يعني كل واحد اول ما يبدا حياته اول حاجه بيفكر فيها في اللعبه الهرمون الهرمون الهرمون. طبعا الكلام مش صحيح خالص. الهرمون عامل بيساعد انك توصل لهدفك، بس لو انت خدت زياده طبعا الموضوع يضرك كتير. فانت لازم تعرف اضرار الهرمون ايه، ولازم ازاي تعرف انك تحمي نفسك من الاضرار بتاعته، وانك تشيك كل شويه على انزيمات الكبد والكليه. نيجي لتاني نقطه يا شباب. تاني شيء بيفكر في اي حد هجيب مكمله ايه. يعني مثلا معظم الرسائل اللي بتجيلي كابتن ايه افضل بروتين، ايه افضل سبلمنت، ايه اجي مثلا ايه نظام الاكل بتاعك. انا باكل وجبتين في اليوم. طب انت بتبص للسبلمنت وتبص للمكملات وتبص للحاجات دي كلها؟ انت ظبطت برنامج الاكل بتاعك في اولويه؟ يعني كل واحد معاه ميزانيه، فشوف ميزانيتك. اول شيء اظبط جدول الاكل بتاعك، ميزانيتك على اول شيء اكل بتاعك، بروتينك، اكلك. بعد كده فكر في الحاجات التانية. ما انت هتصرف فلوسك على السبلمنت ومش مظبط برنامج الاكل بتاعك، يبقى انت بتصرف في الفاضي. فاول شيء لازم تظبط مصاريفك على اول شيء الاكل بتاعك. تاني شيء معاك فلوس زيادة تقدر تصرف على السبلمنت، تقدر تصرف على الحاجات التانية. تمام. برضه في ناس يعني نظام الاكل، في الاكل الاورجانيك طبعا احسن حاجة، الاكل الفريش برضه مميز. بس طبعا انا عن نفسي في اول حياتي اول ما رحت الكويت والكلام ده كله كان كيلو الفراخ الفريش ب4 دينار والمجمد بدينار. فطبعا لو انا كنت صرفت الفريش كانت ميزانيتها في مسافه مفيش هتخلص. فجهزت البطولات واخدت كارت الاحتراف وانا باكل اكل مجمد. ما شرطش ان انا لازم اكل فريش. الفريش مميز والاورجانيك مميز اكتر، بس انت في الوقت اللي انت فيه الوقت الحالي ميزانيتك تسمح تصرف ايه. فانت لازم تركز على مستقبلك وركز ميزانيتك تصرف ايه. تمام. والتالت نقطة يا شباب، انا بشوف معظم الناس تيجي في الاوف سيزون تخرب الدنيا. يعني طبعا الناس الابطال هم عارفين هو بيعملوا ايه، بس الشباب اللي لسه بادئين حياتهم انا خلاص بقى أنا بدأت اوف سيزون ياكل كل حاجة ويفتح ويخربط، وتلاقيه زاد وزنه اوفر ونسبة الدهون زادت كتير. طب انت عشان تخس نسبة الدهون ديت هتحتاج تعب كبير قوي، وهتحتاج مجهود كبير قوي عشان تخس الدهون دي. فافضل شيء لازم حتى وانت في الاوف سيزون ما تخربش الدنيا. ليك وجبة مفتوحة، ليك وجبتين على حسب طبيعة جسمك ايه. وطبعا الكارديو مهم جدا. اذا كنت في الاوف سيزون اذا كنت بتنشف، الكارديو مهم جدا. اذا كان عضله قلب، اذا كان هيقلل لك نسبه الدهون في الجسم. اول ما بدات اللعبه خالص كان الكابتن بتاعي في الاوف سيزون يقول لك كل حاجه واي حاجه بكميه. تيجي بعد شهر ولا 2 ما بدات التمرين تلاقي تبص نفسك بالونه، ولا في ملامح لعضلات، ولا في انت فوق اللبس انت بوم قنبله، بس تخلع مالكش ملامح. ده طبعا مش صحي خالص يا شباب. فلازم حتى وانت في الاوف سيزون لازم يكون شكلك قريب من التجهيز، ما تسيبش نفسك تروح بعيد خالص. والنقطة الرابعة يا شباب، لازم تختار مدرب صح.
يعني انا في اول حياتي كنت ضيعت من عمري 3 سنين مع واحد يعني كان بيدعي ان هو مدرب. للاسف ما كنتش اعرف غيره يعني. بس دلوقتي العالم كله مفتوح مع بعضه، النت مفتوح، تقدر توصل لاي مدرب في اي حته طالما النت موجود. تعرف معاك ميزانيه توصل للمدرب دي تقدر تدفع له. اختيار المدرب حاجه مهمه جدا جدا جدا. المدرب هو يقدر يوصلك من شيء لشيء، هيغير مستقبلك. المدرب الشاطر زي الدكتور الشاطر. الدكتور عنده استعداد يكتب لك روشتة مش فيش وقت تلاقيك خفيت، ودكتور تفضل تروح له اعاده وتروح له وتروح له ومفيش اي نتيجه. عشان تختار مدرب شوف تاريخه، شوف مع الابطال ايه، تاريخه ايه. ممكن يكون مميز مع ناس تانية بس معاك مش مميز، فانت ما تضيعش عمرك مع واحد ما جابش معاك نتيجه. حاول تشوف مدرب تاني وتشتغل معاه، المهم تحس ان المدرب يعني جاب معاك نتيجه الصح. وموضوع المدرب يا شباب مش لازم واحد بيكون بيجهز البطولات بس، يعني ممكن واحد بيخس. يعني في ناس كتير بتدعي ان هم مدربين بس للاسف ما بيفهموش اي حاجه. تمام، يعني شوف تاريخ المدرب ايه، شوف انجازاته ايه، شوف عمل انجازات مع مين، عمل انجازات مع نفسه ولا لا. انا اول ما بدات حياتي مع مدرب يعني كان قبل البطوله بيوم بياكلني فول وطعميه، ويوم البطوله مفيش تحميل. كوتش انشف ازاي، اقطع السكر، اقطع الملح، اقطع الكرب. ده ده التنشيف. اقطع مش دي مش حياه. وطبعا يا شباب يعني حته تقطع الملح طول السنه ديت مفيش الكلام ده كله، مفيش ملح بيتقطع. حط البهارات اللي انت عايز تحطها على اكلك، حط الملح اللي انت عايز تحطه على اكلك. كل شيء لازم يكون يعني تعرف تبلع الاكل وتعرف تستمر في الدايت. وجينا لاخر نقطه يا شباب، اختيار البطوله الصح. يعني لازما يعني ما تلعبش بطولات كتير ملهاش لازمه. ركز على بطوله تقدر تحقق فيها شيء. يعني عاوز تحترف، ركز على بطوله تلعب فيها كارت احتراف. ركز على بطوله فيها ماديات. ما تحاولش تلعب بطولات ملهاش لازمه عشان مصاريف على الفاضي. بس انت لو انت في اول حياتك مضطر ان انت تلعب ماتشات عشان يعني يجي لك جرأة على المسرح، بس ساعة ما تطلع بطولة واتنين وتجي لك جرأة على المسرح وتعرف تقف على الستيج، ما تضيعش مصاريفك على بطولات ملهاش لازمة. لازم تلعب بطولة تستفاد منها، اذا كنت هتستفاد منها ماديا او تستفاد منها بكارت احتراف. لازم تصرف وتلاقي، ما تلعبش بطولات في الاول في الاخر ما تاخدش منها شيء. ودلوقتي يا شباب يعني البطولات بقت في الوطن العربي وفي مصر وبقت سهلة. الاول كان الموضوع صعب كتير. يعني انا افتكر انا جهزت لبطولة العالم كانت في اسبانيا، قبل البطولة ب10 ايام ما جاتليش الفيزا. كنا بنناحي كتير على موضوع الفيزا عشان تسافر تلعب بطولة. دلوقتي الموضوع بقى سهل، بقت في الدول العربية، بقت في مصر تعرف تلعب بطولات وتعرف تاخد منها كروت احتراف. فركز على بطولة تعرف توصل بها الهدف انت حابب توصل له. وكده وصلنا لنهاية الفيديو يا شباب. لو انتوا حابيني اتكلم في اي موضوع سيبولي في الكومنتات. وحابب طبعا اشكر كل الناس اللي بتدعمني في الكومنتات وانا بقرا الكومنتات كلها وبشكرهم كتير. لو حابين اتكلم في موضوع معين سيبولي في الكومنتات وان شاء الله يعني اقدر اتكلم فيه واقدر افيدكم فيه اكتر. واشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله.